بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لوليه والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. موضوعنا في حلقة اليوم الصدق. في هذه الحلقة سنتكلم عن الصدق وفضله في الإسلام. الصدق خلق عظيم، وهو مفتاح كل خير، وقد أمرنا الله تعالى أن نكون من الصادقين. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: عليكم بالصدق، فإن الصدق يهدي إلى البر، وإن البر يهدي إلى الجنة. الصدق ليس في الكلام فقط، بل في النية والعمل أيضا. والمسلم الصادق يحبه الناس ويرضى عنه ربه. إن شاء الله العزيز، في الحلقة القادمة سنتكلم عن الإيمان وأهميتها في حياة المسلم.